اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كلي جارا من وأحزابه من خلائقك، أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله إلا أنت. الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كلي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك، ولا إله غيرك. الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كلي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك، ولا إله غيرك. الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كلي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك، ولا إله غيرك. اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب، اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم، اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.